أفضل الأعشاب والمواد الطبيعية لتخفيف الكحة. هذه الخيارات فعالة ويمكن استخدامها كعلاج منزلي ومساعد. 1. العسل، العلاج الأبرز. يعتبر العسل من أقدم وأكثر العلاجات الطبيعية فعالية. لماذا هو فعال؟ يغلف العسل الحلق ويهدئ تهيجه، كما أن له خصائص مضادة للأكسدة والالتهابات. بعض الدراسات تشير إلى أنه قد يكون أكثر فعالية من بعض أدوية السعال التي لا تستلزم وصفة طبية، خاصة في تخفيف السعال الليلي. كيفية الاستخدام: تناول ملعقة صغيرة من العسل مباشرة، أو أذبها في كوب من الماء الدافئ أو شاي الأعشاب. يمكن إضافة عصير الليمون لزيادة الفائدة. 2. الزنجبيل. الزنجبيل معروف بخصائصه المضادة للالتهابات والميكروبات. لماذا هو فعال؟ يساعد في تهدئة الحلق وتقليل تشنجات الشعب الهوائية، وقد يساعد في تفتيت وإزالة المخاط في حالة الكحة المصحوبة ببلغم. كيفية الاستخدام: قم بتحضير شاي الزنجبيل عن طريق غلي شرائح الزنجبيل الطازج في الماء، ثم صفيه وأضف إليه العسل أو الليمون. 3. الزعتر. يحتوي الزعتر على مركبات الفلافونيد التي تساعد على استرخاء عضلات الحلق وتقليل الالتهاب. لماذا هو فعال؟ مفيد في علاج الكحة والتهاب الحلق والتهاب الشعب الهوائية. كيفية الاستخدام: حضر شاي الزعتر بإضافة ملعقتين صغيرتين من الزعتر المجفف إلى كوب من الماء الساخن، وانقعه لمدة 10 دقائق ثم صفه واشرب. 4. النعناع، المنثول. يحتوي النعناع على مادة المنثول التي تساعد على تهدئة تهيج الحلق وتسهيل عملية التنفس. كيفية الاستخدام: اشرب شاي النعناع الدافئ. استنشق بخار الماء الساخن المضاف إليه بضع قطرات من زيت النعناع أو زيت الكينة. 5. جذر الخطمي. يحتوي جذر الخطمي على مادة صمغية تساعد على تغليف وتهدئة الحلق والأغشية المخاطية، مما يقلل من التهيج والسعال. كيفية الاستخدام: يتم تحضيره كشاي من خلال نقع الجذور في الماء الساخن. ملاحظة هامة: إذا استمرت الكحة لفترة طويلة أكثر من أسبوع أو أسبوعين، أو كانت مصحوبة بأعراض مثل الحمى، ضيق التنفس، أو ألم في الصدر، فيجب عليك مراجعة الطبيب لتحديد السبب الأساسي والحصول على العلاج المناسب. الأعشاب هي حلول داعمة ومساعدة، وليست بديلا عن التشخيص والعلاج الطبي للأمراض الخطيرة.